وشنو؟ وراي الدولة، وراي الدولة، وراي الرجال، وراي الكاسكيطة. راح تحبسوا لي الدم في راسي. اعلامي ما كانش ودراهمي يتحرقوا. بعتوها ولا وشنو؟ بعتوا لنا البلاد ولا شنو؟ الراس الخامجة، الحركة الخبيثة، الخونة. لحقت الاعلام، واش عندي؟ واش بقى فوق الاعلام؟ واش بقى فوق الاعلام؟ كاين ربي والرسول والعالم. الدين رسول الله، دين الاسلام، الله عز وجل، ربي الوحيد، لا اله الا الله، لا اله الا الله وحده لا شريك له، الملك وله الحمد وعلى كل شيء قدير. محمد رسول الله، رسولنا، والجزائر بلادنا. علاش نحيتونا drapeau تاع الجزائر من عند الناس اللي راح تشارك، الرياضيين اللي راح يشاركوا في الالعاب الاولمبيه؟ علاش نحيتوا الاعلام؟ جماعه، يرحم والديكم، كل واحد يدي، مش شرط تكون معروف، كل واحد يحل التيك توك، الفيسبوك، اي حاجه، خاصه تيك توك، يندد بهذا. واش رانا رايحين؟ واش حبيتوا؟ واش هو ال message اللي حبيتوا تجوزوه لنا؟ واش هو؟ فرنسا ولات، parce que راني نشوف الازرق تاع فرنسا. فرنسا ولات، قالوا لنا فرنسا ولات. قولوا لنا باش نجبدوا رواحنا، ما نبقاوش نعيب في رواحنا. C'est pas possible. وراهي الدوله؟ وراهي الدوله من هذا؟ وراهي الدوله الجزائريه؟ هذا لازم يتحاسب. هذا حماد، هذا تاع زوج دور، اللي هو وزير شباب والرياضه، رئيس اللجنه الاولمبيه، déjà عنده deux postes، ما يسمحلوش القانون. هذا حماد براف كامل، هذو شكون يحاسبهم؟ رئيس اللجنه. وقال لك ايه، وقال لك non seulement نحاولنا الاعلام، 280 مليار مانيش عارف وين راحت. كاين 46 athlètes راحوا معاه 460. علاش الشيء هذا؟ فكرتونا في مخلوفين اللي الطياره راحت la famille تاعو كاع، وخلى تاعنا مساكن يطايشوا في الالعاب الاولمبيه اللي فاتت، خلى ولادنا يطايشوا، هو دا مرتو. واش راه؟ اسمعوا، انا يقولوا لي برك واش راه صاير في البلاد. يرحم والديكم، قولوا لنا واش راه صاير، قولوا لنا واش راه صاير، parce que الاعلام حبيتوا تنحوه. وهذا وشنو هذا؟ هذا وشنو خوتي؟ هيا فهموني في هذه دركا يا جماعه، partagez ويرحم والديكم، فهمونا وشنو هذه. يحرق الراس تاعك. هيا هذا شوف انت كون نلقاك على بالك واش نحرق لك، ما كان لا نقول راني مع الناس، على بالك واش ندير لك يا كلب يا خبيث يا رخيص. انت اللي راك هنايا، انت تحرق الدراهم تاع الجزائر، اسمها راك تحرق في هذا. على بالك هذا يعتبر، او لا لا، اين العداله؟ وين راهي العداله؟ وين راهي هذا؟ فهمونا هذا الشيء وشنو هذا، واش راه صاير؟ parce que خلاص وحده، فهمونا هذا الشيء واش راه صاير، فهموني. هذه صايره في الجزائر، هذه صايره في الجزائر، يحرقونا في دراهمنا، وراك هي الدوله. C'est pas possible ça. حال هذا الرخص ولا وشنو؟ وراي الدولة، وراي الدولة، وراي الرجال، وراي الكاسكيطة. راح تحبسوا لي الدم في راسي. اعلامي ما كانش ودراهمي يتحرقوا. بعتوها ولا وشنو؟ بعتوا لنا البلاد.